هل فكرت يوم إنه في ناس ما بيأذوك بكلمة ولا بفعل، بيأذوك بمجرد وجودهم؟ هون السؤال مو ليش هم هيك، السؤال الحقيقي ليش أنا سامح لهم يكونوا هيك بحياتي؟ مو كل شي لازم نتحمله، ولا كل علاقة لازم نحافظ عليها. الله ما طلب منك تعيش مستنزف، ولا طلب منك تسلم قلبك لكل حدا. الصبر عبادة، بس مو غباء، مو سكوت عن أذى، مو إنك تموت شوي شوي من جوا. في ناس ابتلاء، والابتلاء بده حكمة، مو تحمل أعمى. تعرف إمتى تقرب وإمتى تبعد، إمتى تحكي وإمتى تسكت، لأنه مو كل قريب نافع، ومو كل مؤذي واضح. أحياناً الأذى بيجي بشكل نصيحة، بشكل خوف عليك، حتى باسم الدين. فانتبه، اقرأ الأفعال مو الكلام، لأنه الكلام سهل، أي حدا بيعتذر، أي حدا بيحكي حلو، بس التكرار هذا قرار مو غلطة. إذا نفس الأذى عم يتكرر بنفس الطريقة بنفس الأعذار، هي مو زلة، هي شخصية، وإنت عم تسمح. في ناس بتفكر إنه لا، قلة أدب، وإنه الحدود قسوة، وهذا أكبر كذبة تعبت القلوب. الحدود مو قسوة، الحدود وعي، مو لتأذي غيرك، بل لتمنع غيرك يأذيك. لما تحب حد، أنت مو عم تقول أنا أفضل، أنت عم تقول أنا بعرف قيمتي. مو كل زعل دليل إنك غلط. أحياناً الناس تزعل لأنك بطلت تسمح باللي كنت تسمح فيه، واللي يحبك صدق بيفهم حدودك، واللي بينزعج منها كان مستفيد من غيابها. خليني أقول لك شي يمكن ما حدا قاله إلك: مو كل صبر أجر، مو كل علاقة عبادة، مو كل تحمل يقربك من الله. أحياناً العكس، في علاقات تسحبك لتحت، تخليك عصبي، تتعامل مع الناس وإنت مليان. اسأل نفسك بصدق، هاي العلاقة تقربني من السلام ولا تسرق مني؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. يعني باختصار، افهم وتعلم، مو باف إنك تنتبه، مو سوء ظن إنك تحمي نفسك. الطيبة بدون وعي استنزاف. مو لازم تهاجم ولا تنتقم ولا تفضح، بس لازم تغير المسافة. خفف، رتب، اختار. مو كل حدا ياخد نفس القرب. في ناس خايفة تبعد، مو لأنه العلاقة حلوة، بس لأنهم خايفين من كلام الناس. بس الحقيقة مو كل بعد قطيعة، مو كل انسحاب ضعف. أحياناً البعد هو الشيء الوحيد اللي بيحميك. والسلام الداخلي مو رفاهية، مو شيء إضافي، هذا أساس حياتك. إذا راح، كل شيء بيخترب. صلاتك تثقل، صدرك يضيق، كلامك يصير قاسي، مو لأنك تغيرت، بل لأنك استنزفت. فاسمعها مني بوضوح، مو مطلوب منك ترضي الجميع، مو مطلوب منك تتحمل الكل، مطلوب منك تحافظ على نفسك، لأنك لو ضيعت نفسك ما رح تقدر تعطي أحد. اختار مين تقرب، اختار مين تسمع له، اختار إمتى توقف. مو هروب، بل وعي. وفي النهاية، اللي بيستهين براحتك ما رح يحافظ على قلبك، واللي بيثقل روحك ما رح يتحمل نتائجك. فاختر نفسك مو بأنانية، بل بفهم. واختر السلام، مو هروب، بل نجاة. في النهاية طلب صغير يا صديقي الجميل: اشتراكك معي ديب دايف 27 يعني لي الكثير. سلام.